السلام عليكم. انا عندي المشكله ديت لما تكون العربيه ماشيه واخده مثلا الغيار الرابع، زي ما انتم شايفين كده انا ماشي على الهادي، وفجاه مثلا احب ان انا ازود بنزين او اكون طالع كوبري او باخد غرزه. المفروض ان العربيه بتعمل كيك داون وتسقط وتبدا تجمع. ده نفسه اللي انا هحاول اعمله. هدوس شويه على دواسه البنزين، شفنا كده لمبة التشيك انجن قادت، وكل العدادات او عداد الار بي ام بالاخص وقع لتحت خالص كده، وكأن العربية هتبطل. والوضع ده بيستمر لغاية ما اركن انا واضطر ان انا ابطل وادور تاني. انا كده بدوس بنزين، مع العلم ان انا كده بدوس بنزين. يعني زي ما انتم شايفين الار بي ام بيحاول يتحرك بس هو مش قادر. يعني انا بحاول ادوس بنزين بس هو مش قادر. اللي هيحصل ان انا همور العربيه وهقف، وبعد كده هبطل وارجع افتح كونتاك. هتاخدوا بالكم ان العداد بتقوم عادي بصوره طبيعيه اول مره، بس لو قفلت الكونتاك مره تانية ورجعت افتحه مره تانية مش هتقوم. اقفله وافتحه هتشتغل العدادات، اقفله واجي افتحه مش هتشتغل. يعني مرة يشتغل العدادات ومرة ما بتشتغلش. كده اشتغلت اهي تاني، وهبدأ ان انا ادور. طبعا العربية هتدور طبيعي. طبعا اخدت بالكم من التشيك انجن طفت، والعربية هتمشي بصورة طبيعية جدا جدا جدا. انا دلوقتي اهو زي ما انتم شايفين الار بي ام بدأ يعلى وبدأت العربية تجمع عادي جدا. هتحصل المشكلة دي تاني لما الار بي ام يوصل لفوق قوي، او ان انا اكون دوست بنزين وهي واخده الغيار الرابع او السرعه الرابعه. عموما هي العربيه جيب شيروكي 2001 اوتوماتيك. يا ريت لو حد يعرف يساعدني في المشكله دي. غيرت حاجات كتير ولسه المشكله قائمه. شكرا.